الكل انتظرها. 10 شخصيات كثير غريبة بعالم الكوميكس أصحابها بدهم يانا ننساها تماما، بس للأسف أنا قررت انكش هي الشخصيات وأعمل عنهم حلقة لحالهم. مرحبا فيكم بكوميك بيديا، الصفحة اللي بتهتم بأخبار عالم الكوميكس وبالعربي. إذا هلا ما اشتركتوا بصفحتنا بنصحكم انكم تتابعونا على الفيسبوك، انستغرام وتويتر. معكم نور، وبهالحلقة رح نحكي عن أكثر 10 شخصيات غريبة بعالم الكوميكس من الصعب كثير إنه نشوفها على التلفزيون. قبل ما نبلش بنحب ننوه إنه كل حقوق النشر محفوظة. من الحلقة رح نحكي عن أغرب 10 شخصيات بعالم الكوميكس. ترتيب هالشخصيات هو بشكل عشوائي، انتو خبرونا أي شخصية لقيتوها أغرب. بالمرتبة رقم 10 إكفو. الكوميك بوكس بأمريكا أخذت منحى غريب بسبب المشاكل الكثيرة اللي تعرضت لها هي الصناعة بالفترة الفضية. قررت شركات الكوميكس إنه تتبنى أي شخصية ممكن تجيب لها حتى لو زيادة قليلة بالمبيعات. هالشي أدى لأنه دي سي تقدم لنا البيضة العملاقة ذات الملامح الآسيوية عدوة وندر وومن الأولى إكفو. كان ظهوره الأول بوندر وومن رقم 157 لسنة 1965. الشرير البيضاوي العملاق عبقري، صاحب فكر متقد وعميل سابق بالمخابرات، صاحب أرجل عنكبوتية مسلحة بأسلحة خطيرة جدا تعود أصوله لكوكب أبوكاليبس، هو نفس مسقط رأس دارك سايد، مما يجعل الاثنين مرتبطان نوعا ما. الشخصية ما زالت حتى الآن مستمرة ببعض أعداد الكوميكس القليلة، حتى أنها واجهت هارلي كوين. بالمرتبة رقم 9 ديكستار. قصة السنوريات لها من الطيب نصيب بعالم دي سي، حيث أن القط الغاضب ظهر لأول مرة بالكوميكس سنة 2008. القط الأليف اللي بدأ حياته كأي منزلي مدلل حتى اللحظة اللي قتل فيها صاحبه على يد سارق. ديكس بيعيش بالأزقة والطرقات حتى انتهى في المطاف أنه يلقى حتفه على يد شخصين عذبوه بطريقة شديدة اللهجة وعبوه بكيس أسود وألقوا فيه بالنهر. غضب ديكس الشديد أدى لأنه يلاقيه الخاتم الأحمر، تحول لجندي بصفوف اللانترن الحمر. بالمرتبة رقم 8 سكيت مان. ظهر الرجل المزعلج الأول لأول مرة سنة 1983 بسكيت مان نمبر 1 لناشرها باسيفيك كوميك. المحارب الأمريكي العائد إلى وطنه خلف البحار يفاجأ بالبطالة والأوضاع الاقتصادية المتدنية، لذلك يقرر أن يحب ما يعمل حتى يعمل ما يحب. بيكتشف انه بيحب فنون القتال، ولكن حبه الاصلي التزلج، مما يجعله بطل مسابقات التزلج. يستمر الحال سعيدا حتى يقتل صديقه المفضل ثم تقتل حب حياته، فيدخل في مرحلة اكتئاب وحزن حتى تنتشله القصص المصورة من احزانه. فيقرر ان يقف على زلاجاته مرة اخرى ليحارب الجريمة وينتقم لمن يحب. لياخذ العلم ايرون مان قرر يعمل نفس الحركة بس ما كان عنده نفس المؤهلات الخارقة ليستمر. بالمرتبة رقم 7 Armful of Boy. Armful of Boy ظهر لأول مرة في Secret Origins المجلد الثاني رقم 46 لسنة 1989. يمتلك القدرة على فصل أحد أطرافه حتى يتمكن من استعمالها كأسلحة حادة. يدعي أنه حصل على تلك القدرات بسبب إهماله في التعامل مع العنصر المعدني المضاد للجاذبية رقم 152، بس ما في شيء بيأكد ادعاءاته. بالمرتبة رقم 6 The Red Bee. النحلة الحمراء ظهر بريد كوميك لأول مرة سنة 1940. البطل الخارق الذي لديه قفير نحل في حزامه، حيث أنه ليس كأنت مان ولكن يحارب أعداءه بقوة النحل. النحلة الحمراء لقى أمجاده في العصر الذهبي للكوميكس، حيث كان سوبرمان وباتمان وشاهدوا في الطليعة. قررت شركات الكوميكس أن تنتهز تلك الفرصة لتسير على نفس الخطى وتحقق ذات الأرباح. كواليتي كوميكس عرفتنا على البطل المغوار النحل الحمراء اللي لاحقا حصلت دي سي على حقوق نشره سنة 1956. نحن سنغطي الأصول كما ظهرت لأول مرة سنة 1940. صاحب الرداء الأحمر والأصفر محارب الجريمة المغوار يضع حزامه النحلي ومسدسه الصاعق يحتفظ بنحلة مميزة في حزامه تدعى مايكل، لا يستخدمها إلا للشديد القوي. بالمرتبة رقم 5 جاك اوف هارت. شاب الكوبا ظهر لأول مرة بعدد The Deadly Hand of Kung Fu رقم 22 لسنة 1976 التي تم نشرها عبر مارفل كوميكس. تعود أصوله عندما تم حقنه بمادة زيرو فلويد، مما أدى لاكتسابه قوة خارقة جدا وقدرة على الطيران والتحمل والتجدد. لكنه لما ما قدر يسيطر على قدراته الخارقة قرر أنه يفصل بدلة خارقة ليحتوي فيها كل قوة على شكل شاب الكوبا. أصبح عدم السيطرة موضوعا متكررا عند جاك اوف هارت، مما أدى للأفنجرز يحطوه بحجرة احتواء لمدة 14 ساعة لمنع تدميره الذاتي. عندما أصبحت قدراته غير قابلة للسيطرة أبدا، اختار جاك اوف هارت أنه يترك الأرض، يذهب للفضاء وينفجر بدون إلحاق الأذى بأي من الأبرياء. بالمرتبة رقم 4 The Eye.
للناشر سنترال كوميك تين ديتكتيف فانيز رقم 12. مقلة عين عملاقة تحوم في الأجواء، ترى وتنتقم من الأشرار وتشجع الضعفاء والمساكين. هي الشخصية ما لها أي أصول أبدا بالكوميكس. بالمرتبة الثالثة آيس كريم، المجرم الخطير من أرض مارفل رقم 616. قدرته الخارقة الوحيدة إنه بيقدر يتحول لأي نكهة آيس كريم على الأرض. عدوه الأبدي هو الأطفال الصغار والشمس أو الحرارة العالية. الظهور الوحيد له بأبناكشا كلاون رقم 1 لسنة 1983. بالمرتبة رقم 2 داني ذا ستريت ذا نيو ايرث. الشارع العجيب ظهر لأول مرة بالمجلد الثاني للردوم بترول بالعدد رقم 35 لسنة 1990. الشارع العجيب الذي يجتاح المدن والبلدات يتغلغل بها بكل سرية لينشر السعادة في قلوب السكان. أما بالمرتبة الأولى بات كاو برايم إيرث. البقرة الوطواط حامية الحمى والمدافعة عن الضعفاء انضمت لعائلة الوطواط بعدد باتمان انكوربوريتد رقم 1 سنة 2012. بعد ما أنقذها باتمان وروبن من مسلخ، قرروا إنه يضموها لعائلة الوطواط وتعيش سعيدة بمزارع وين. برأيكم في شخصيات غريبة ما ذكرناها؟ اكتبوا لنا اياهم بالتعليقات، واكتبوا لنا شو أغرب شخصية من هاللائحة. لا تنسوا تتابعونا على فيسبوك، انستغرام وتويتر. كنت معكم من كوميكبيديا، شكرا لوقتكم.